مرحبا وكيف الحال؟ قلب صغير لو حطيناه في قدميك كفيل يحل لك مشاكل أوردة أو دوالي الساقين أو الأوردة العنكبوتية. نعم، الأوردة العنكبوتية أو دوالي الساقين بيعاني منها بس ثلث السكان على وجه الأرض، 60% منهم بعد العلاجات بيفشلوا إنه يحافظوا على صحتهم فبترجع لهم من تاني. هدول الأشخاص بيعانوا من مشاكل نفسية وجسدية وآلام، غير التشوه في إجريهم وغير المصاريف اللي بدفعوها على العلاجات المستمرة واللي بتدهور عادة حالتهم مع الزمن. بحلقتنا لليوم رح نحكي عن 5 طرق طبيعية، 5 طرق بدون تدخل طبي ممكن من خلالها تعالج دوالي الساقين أو تمنع حدوثه بالأساس. هذه التمارين والعلاجات اللي رح نحكيها كفيلة تساعدك تعيش بصحة وعافية وتطلعي على إجريكي وانت مبسوطة بشبابك ومتحالية فيهم قدام زوجك وقدام صحباتك. في حلقتنا لليوم رح نتناقش بطريقة أساسية عن محاور الحلقة، نحكي عن إيش الفرق بين الأوردة والشرايين، يعني ليش إجاكي في شرايينك، نحكي عن إيش هي دوالي الساقين اللي بتصيب السيدات وليش بتصيب السيدات واللي عندهم سمنة من الرجال تحديدا، هنحكي عن الأسباب والأعراض لدوالي الساقين، والأهم من هيك في حلقتنا لليوم ال5 طرق ال6 طرق للعلاج. اكتب لي في التعليقات، هل انت بتعاني من الأوردة العنكبوتية او بتعرف حدا مصاب فيها؟ هل بيمارس التمارين الرياضية؟ وهل فعلا راح جاب المضخة السحرية؟ كل هذا واكثر اكتبوا لي فيها في التعليقات. مين فيكم قدر يعالج المشكلة جذريا وما رجعت له بعد ما راح عند الطبيب؟ كل هذا واكثر راح نحكيه في حلقتنا لليوم. اكيد من الضروري تجيب ورقة وقلم وشخص رسام حتى يرسم التمارين وفنجان قهوة، لأنه في حلقتنا كالعادة في كتير تفاصيل. في البداية في اختلاف جوهري بين الشرايين والأوردة اللي بيخلي الأوردة هي اللي بيصير فيها هذه المشكلة عندك تحديدا. أول إشي إنه الشرايين عبارة عن عضلات مطلوب منها تتوسع وتنقبض حتى تتحكم بسرعة الدم والدورة الدموية ووصول الدم لداخل أنسجتك وعضلاتك، وكل مكان بده يتغذى بالأكسجين اللي طالع من عضلة القلب اللي بتضخه باتجاه الجاذبية باتجاه إجريك. بينما الأوردة عبارة عن أنسجة، وعاء، هذا الوعاء مطاطي قابل للانضغاط اللي بيضغطوا عضلات المحيطة فيه، وفي مضخات أو بالأحرى في عبارة عن فالفات، عبارة عن صمامات. هاي الصمامات بتمنع رجوع الدم للأسفل لأنه الجاذبية دائما حيحاول يرجع الدم للأسفل. فالدم المسكين اللي ما فيه أكسجين ومليان بالسموم ومليان بثاني أكسيد الكربون اللي لازم جسمك يخلص منه بسرعة ويوديه للقلب، بيحتاج ليمر في عبارة عن عشرات البوابات الموجودة بالشرايين بالأوردة، بالإضافة أنه لازم يمر من الكبد اللي الكبد حيعمل على أنه يصفيه، وإذا عندك كبد دهني فحياتك مأساة في عملية نقل هذا الدم للقلب. أضف إلى ذلك وجود الجاذبية، وإذا عندك احتباس بالسوائل وسمنة تتضخم هذه المشكلة. هذه المشكلة نفسها هي اللي بتعمل عندك الأوردة العنكبوتية أو دوالي الساقين. هذه المشكلة بتزداد عند الناس الكسولين اللي بشكل عام ما بتحركوا، أو اللي شغله بشكل عام بتطلب منه يضل واقف فترات طويلة أو جالس على جهازه فترات طويلة، لأنه كتير مهتم بشغله ببطل يهتم بصحته فما بتحرك نهائيا طول دوامه. هدول الأشخاص عادة ممكن يعانوا من نوعين من دوالي الساقين. النوع الأول مزعج، بالثاني مؤلم ومقرف. الأول المزعج عبارة عن أوردة على شكل خلايا العنكبوت أو شباكات العنكبوت بتبلش تبين تحت الجلد، ما بتقدر تلمسها بس بتكون شايفها عمالة بتتشعب بطريقة مزعجة باللون الزهري الأحمر، بعدين بصير بنفسجي مرورا بالأزرق حتى تموت هاي الأوردة وتختنق وتبطل قادرة على القيام بوظائفها. لما هذه الأوردة تختنق وتموت ممكن أي واحد منها يبلش يتضخم ويجمع فيه دم، وبتحول بعد هيك لتوسع في الأوعية الدموية. بسمين هذا التوسع في الأوعية الدموية بصير يخليها تبرز للخارج، وبتصير أنت وقتها بتقدر تمسك أوردتك بإيديك لأنك أنت عمالك شايفها وعمالك بتلمسها. هذا النوع من التوسع في الأوردة العنكبوتية ودوالي الساقين بصير مؤلم جدا، بيعمل حرقة وبعد فترة بصير تقرحات، ومكان ممتاز جدا يصير فيه جلطات عند هدول الأشخاص. ومن الطبيعي أي شخص بنصاب بالأوردة العنكبوتية، أي سيدة أو فتاة تصاب بالأوردة العنكبوتية، دائما بخطر على بالها السؤال: طب ليش صار عندي الأوردة العنكبوتية؟ خليني أجاوبك على السؤال ونتدرج فيه بالتفصيل. أول إشي إنه الأوردة العنكبوتية عادة بتصير لما يصير في عجز عن نقل الدم هاد من تحت لفوق، يعني في عرقلة في الدورة الدموية، يعني بشكل عام في مشكلة عندك في الدورة الدموية بتمنع نقل الدم المغذى بالسموم المليان بالأستروجين المليان بكل إشي سيء إلك
لا، القلب حتى يتم التعامل معاه بالطريق بالكبد. فإذا أنت من الناس اللي ما بتعمل الرياضة، ما بتمشي أساسا، دائما قاعدة بتتفرجي على التلفزيون، أو أنت في موظفة دائما عندك ضغط بالشغل وحتى الحمام ما بتروحيه عشانك مضغوطة، فهذا راح يؤدي لتراكم السوائل في هذه الأوردة اللي بالأخير راح تبلش تتوسع، والصمامات المفروض تسكر بتبلش تفتح، لأنه صارت المسافة بيناتهم بعيدة. لأنه صارت المسافة بيناتهم بعيدة بصير يتراكم الدم هذا، واللي بيحاول يمر بطرق مختلفة. إذا أنت عندك زيادة في الوزن، زيادة الوزن بتزيد من هذا الضغط. زيادة الوزن عادة مرتبطة كتير بالكبد الدهني اللي بتراكم فيه الدهون أثناء عملية زيادة الوزن. فعادة السيدات أو الرجال اللي عندهم كبد دهني بكون عندهم الاستروجين عالي بالجسم، وهذا اللي بيخلي الرجال تشوفوا عندهم تثدي. الاستروجين بيسهل خلق أوردة جديدة تحاول تنقل الدم بدل الوريد المسكر، فبالتالي بتلاقي في عندك أوردة جديدة عم تتفرع من الوريد الأساسي المسكر على شكل الأوردة العنكبوتية. وطبعا لأنه المشكلة السمنة عمالها بتزيد، ولأنه حركة قليلة بتبلش هذه الأوردة نفسها المسكرة تتوسع أكثر بأكثر، وبتتحول نحو دوالي الساقين اللي بتبلش تبرز عندك أو عندك عن الجلد. طبعا إذا أنت سيدة صارت حامل، هاي كلها بتصير عندها، عشان هيك الحوامل كتير بيرتفع عندهم الاستروجين وبصير عندهم أوردة عنكبوتية على شكل اللي هي بتكون خفيفة، ومع الولادة بتروح. غير انه وزن البيبي بيضغط عليها، غير انه السوائل عمالها بتنحبس في منطقة البطن، فبتصير هي أكثر عرضة. مش بس هيك، السيدات اللي بياخدوا حبوب منع الحمل أو اللي عندها تكيس مبايض وبتاخد حبوب منع الحمل، فهدول معرضين لتكيس، معرضين لدوالي الساقين حتى بأعمار صغيرة. السيدات اللي وصلوا للمينوبوز سن الأمل وعم بياخدوا الار اتش اللي هرمون ريبليسمنت ثيرابي، هدول برضه معرضين يصير عندهم اللي هي دوالي الساقين. والسؤال هون، هل يمكن الشفاء من الأوردة العنكبوتية ودوالي الساقين؟ وإذا كان ممكن، كيف ممكن نعمل على علاج هذه المشكلة؟ في البداية بدك تعرف إنه علاج المشكلة جذريا بيعتمد على أي مرحلة أنت واصل. يعني إذا أنت عندك الدوالي صايرة مراحل متقدمة، صار لك أشهر مطنشها وسنوات، وعندك نافخة كتير ومؤلمة، وبلشت بدها تصير كمان شوي تقرحات، فأنت ضروري، مش حلك مش عندي، حلك تروح تزور طبيبك تتشخص وتبلش بالعلاج. لكن ضروري تكمل الحلقة، لأنه إذا ما غيرت وعملت العلاج اللي حنحكيه اليوم أثناء وبعد التعافي من العملية أو من العلاج اللي حيوصف لك إياه الدكتور حنحكي عنه في آخر الحلقة، رح يرجع لك، حتكون من 60% اللي يعني كأنك ما عملت ولا إشي. فضروري إنك تبلش بهذه الخطوات. في البداية أول قاعدة دائما اللي بيكون عندهم أوردة عنكبوتية بيكون عندهم في زيادة بالوزن، مشاكل بالهرمونات، وغالبا بيكون عندهم مشاكل في الكبد. عشان ينتقل الدم من أوردتك للقلب لازم يكون كل الطريق مفتوح. مشكلة في الأوردة بصير أوردة عنكبوتية، مشكلة في الكبد بصير أوردة عنكبوتية، مشكلة في الهرمونات بصير سهل إنه يتوسع هذه الأوردة وتروح لمكان تاني. فضروري إنك تخسري أو تخسر وزنك، هي رقم واحد. خسارة الوزن بتخفف الاحتباس السوائل في منطقة البطن، اللي غالبا هذا البطن بيكون عند هدول الأشخاص كبد دهني، يعني بيكون مي محتبسة جواته، وهذا ما بصير إلا إنك توقف السكريات، وأولها الفواكه وسكر الفواكه. منوقف الفواكه، منوقف الرز، منوقف الخبز، منوقف العصيرات، الحلويات، ومنروح على حمية قليلة النشويات، يعني كيتو كالعادة يعني. فبدك تاخد انت لحمة، سمك، دجاج، وهدول وكبدة بالذات لانها مليانة نحاس، وحنحكي عنه في آخر الحلقة. لما بتلتزم بهذه الحمية أول شيء بتخسر وزنك، بتفرغ السوائل المحتبسة في بطنك، كبدك بلش يحرق الدهون اللي جواته، بنفتح هذا جزء من الطريق. لأنك بطلت تاخد سكر، صار الفيتامين سي اللي بتاكله من خضارك اللي حتاكله في الحمية بيعالج أوردتك، وهي أول حل لليوم. أما الحل الثاني، تروح عند أبو محمد تقول له بدي أنا مضختين صغار أركبهم في إجري عشان يضخوا الدم لعضلة القلب. إذا أنت بتتذكر أنك تبرعت بالدم في الماضي، دائما بيطلبوا منك الممرض قسم التمريض أنك تبلش تعمل بحركة بإيدك بهاي الطريقة أثناء عملية التبرع. هلا هذه مش عشان الهدف منها عشان يصوروك وأنت عمالك بتلعب شمس الشموسة، هذه هدفها عشان تخلي عضلات إيدك تنقبض، وبالتالي كل ما بتنقبض العضلة بتعمل على فعص أو ضغط الوريد، وبالتالي بتدفع الدم للأمام. وهو حاطط لك إبرة هون عشان أنت تسحب منها، تاخذ من الدم اللي أنت عم بتضخه بدل ما عضلة القلب تضخه. نفس الاشي بيصير بأرجلك، لا يمكن للدم من رجليك إنهم يطلعوا لقلبك بدون ما يكون في عملية ضغط ضم مستمرة بسبب عضلاتك.
نعم، انت لما بتكون عمالك بتمشي عضلة البطة بتضغط على الوريد اللي داخلها وعلى الأوردة اللي بتمر جواتها، وبالتالي هذه الأوردة بتنضغط، بتطلع الدم لفوق، الصمامات بتسكر، بتمنع عودة الدم لما تنبسط العضلة لمكانها الأصلي، فبالتالي كل خطوة بتمشيها بتضخ جزء من الدم لفوق. إذا أنت ما حبيت أنك تتحرك وتعمل رياضة فما حدا حيتحرك عنك إلا إذا جبت مضخة من عند أبو محمد، وهذا مستحيل. طبعا إيش هي التمارين اللي لازم تعملها عشان تسهل على حالك تسريع العلاج؟ أول إشي إنه لازم تمرينك يكون يومي بحدود 30 ل 40 دقيقة يوميا. هلا مش ضروري يكون كله مشي، لأنه في مجموعة كبيرة من التمارين، وأي تمرين بيعمل على تحريك وخلي البطة عندك تنشد هذا تمرين ممتاز. أول إشي في التمرين اللي أنت تعبان ومستلقي على ظهرك، فإنه بكل بساطة أنك تتسطح على ظهرك وتبلش ترفع إجرك للأمام، يعني تيجي هي إجريك وأنت متسطح ترفع إجرك للأمام. هذه العملية بتتركها 10 ثواني، بعدين بتنزلها بترفع الثانية، بعد ما تتعود على رفع إجرك بتصير تخلي نفس مشط القدم تسحبه لعندك وتقدمه لقدام، يعني دورسال ريفليكشن دورسال. فهذه العملية بتخلي البطة تشد وترخي، وبالتالي بتضخ الدم للأسفل، ولأنك رافع إجرك لفوق فالجاذبية بتساعدك كمان. التمرين الثاني انك باثناء ما انت متسطح برضه وترفع اجريك تبلش تعمل على عمليه التبديل وكانك على بسكليت او دراجه. هاي العمليه بتحرك مش بس عضلات الاجرين اللي هي البطتين، وبرضه عضلات الفخذ، فبتسرع وانت اوريدي متسطح، فبالتالي العوده للدم بكون اسرع. التمرين الثالث لليوم انه اذا انت صرت تقدر تمشي فانت امشي كل يوم مش اقل من 20 دقيقه، فالمشي بيساعدك على تنشيط الدوره الدمويه وتنشيط عضله القلب الاساسيه. التمرين الرابع لليوم هو السباحة. السباحة لها فائدة انه انت اول اشي ما بتضغط على المفاصل، واذا عندك عرق نسا برضه بتساعدك، لانه هدول الاشخاص قد يكون عندهم ديسكات وعندهم عرق نسا تنضاف على المشاكل اللي عندهم. فالسباحة اول اشي جسمك افقي، فبالتالي ما في جاذبية للدم تسحبه لتحت. الشغل الثاني بتحرك مش بس عضلات اجريك، كل عضلات الجسم اللي بتساعد على نقل الدم من اطراف اجريك لعضلة القلب. التمرين الخامس اليوم هو تمرين بس تبلش تشد على حالك وتقدر تتحرك، بانك توقف وتبلش ترفع نفسك باجريك. عملية الرفع المستمرة هذه بتقوي عضلة البطة وبتقوي الأوردة، لأنه فعليا أنت عمالك بترفع كل وزن جسمك بس على مشط قدمك. التمرين السادس لليوم هو تمرين الدراجة والجهاز الكروس، أو بسموه الغزال، أو اللي بسموه بالعربي الإهليليجي اللي هو الغزال. هذا التمرين انت عمالك بتمرن ايديك، بتمرن الجذع، وبتمرن اجريك بحركة دائرية بتخليك تطور حتى الكور، وبالتالي بتنسق من وقفتك اثناء بعد التمرين. برضو بنحرك لك كل عضلات الجسم باستمرار. اما الحل الثالث لليوم فهو انك تلبس الجوارب الضاغطة. هاي الجوارب الطويلة اللي بتضغط عندك على القدم، تضغط على الأوردة. مشكلة الأوردة أصلا لما يكون عندك دوالي ساقين إنه هذه الأوردة في ضغط من داخلها بضغط الدم إلى خارجها، فحتى هي بتبطل قادرة حتى تاخذ التروية من الشعيرات الدموية اللي جاي تغذيها من الضغط اللي داخلها، والدم بصير يطلع منها ويرشح للأنسجة اللي حواليها. لما أنت عمالك بتلبس هذه الجوارب بتحرص على عودة الدم من الأنسجة للأوردة، اللي أنت عم تعمل على تمارين رياضية عشان ترفع هذا الدم لعضلة القلب. ضروري انك تلبس هذه الجوارب الا اذا عندك تقرحات او اساسا عندك الام خدران شديد اللي بتزيده هذه الجوارب الضاغطة. استشير طبيبك اذا عندك الام وهو حينصحك تلبسها ولا لا. اما النقطة الرابعة لليوم فهي استهلاك مضادات الاكسدة اللي بتدعم شفاء الاوردة، اهمها الفيتامين سي والنحاس كمعدن. اول اشي انه ما تستهلك الفيتامين سي من الحبوب. اذا انت من الناس بتاخذ 1000 و2000 ملي جرام من الفيتامين سي في اليوم وصار عندك اوردة، فهي السبب، لانه بكل بساطة صار عندك نقص من بقية الفيتامين سي اللي بدعم شفاء الاوردة. فجيب الفيتامين سي من مصادره الطبيعية، واكيد مش من الفواكه الحلوة زي المانجا والموز وغيره من الفواكه، لانه مليانة سكر، واذا انت عندك كبد دهني فبتزيد عندك مشكلة الاوردة العنكبوتية. استهلك الفيتامين سي من الليمون، استهلكوا من الافوكادو، استهلكوا من الفلفل الحلو، استهلكوا من المصادر غير الحلوة، استهلكوا من الخضريات والورقيات.
لما انت عمالك بتستهلك الفيتامين سي عمالك بتضرب عصفورين بحجر، فانت عمالك بتقلل الالتهابات الموجوده جوا الاورده وعم بتساعد على بناء الانسجه والالياف الموجوده داخل هذه الاورده. بالاضافه لاستهلاك النحاس من مصادر النحاس اللي هي عم نحكي عن الكبده، عم نحكي عن المكسرات، عن الفطر الريشي، الفطر العادي مليان نحاس، حتى الشوكولاته لعشاق الشوكولاته بس تجيبها 90% او 85 مليانه نحاس. استخدامهم مع بعض بساعد على بناء الأوردة من جديد لأنها أصلا تلفت مع نقص الأكسجين. بتقدر تضيف لهم خامسا الكالوجين من خلال استهلاك مرق العظم. مرق العظم يكون شوي مالح عشان يحاول على جذب المي من الأنسجة لداخل الأوردة، مع ضرورة وجود التمارين الرياضية حتى ترفع هذا الدم لفوق. بنهاية حلقتنا اليوم شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة اللي مشره، وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس على شارة الجرس حتى تيجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت، وكل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في مثبتة بالتعليقات وموجودة في قسم الوصف. واكيد بتقدروا تتابعوني على الانستغرام، سناب شات، وتويتر، وتيك توك. واذا بدك معلومات اضافية عن كيف تعالج الخدران والتنميل وتحل مشكلة عرق النساء، أكيد احضر الحلقة اللي هون. بشوفكم بالحلقات القادمة وبأمان الله، مع السلامة.